السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في يوم جديد. اليوم يصوب لكم ياسين بيتزا بطريقه سهله. يلا شنو غنحتاجو ياسين في هذه البيتزا؟ نص كيلو ديال الفورس، ياك فوز نص كيلو هي 500 غرام، ياك معلقه صغيره خميره حبيبات، زعتر، نص معلقه صغيره ديال الزعتر، نص معلقه صغيره ديال الملحه، ملحة، زيت، 4 كاس ديال الزيت، الماء باش نخلطو ياسين على حسب الخليط، ماء دافي مدافي، ومعلقه صغيره ديال سنيده، معلقه صغيره ديال الخل، ياك ياسين. يلا بسم الله على بركه الله. شنو كنقولوا ياسين؟ يلا شنو غادي نديرو دابا؟ غنديرو الخميره في وسط هاد. يلا ياسين، اليوم ياسين يصوب لكم بيتزا. هذه بيتزا ديال ياسين. غادي نديرو ياسين، كنديرو حفيره، ياك. يلا ارى الماء سخون، الماء دافي، غنخويو شويه ديال الماء دافي هنايا، خويه شي شويه صافي على ما تفاعل الخميره، ياك. غنخليوها شي دقيقه هكاك على ما تفاعل الخميره. يلا ياسين، دابا شنو غادي نزيدو؟ شنو غنزيدو ياسين؟ يلا هضر ياسين، شنو غنزيدو؟ نزيدو زعتر، الزعتر. برافو ياسين، وكيزيد الزعتر. ملحة، كمون، لا الابزار. رديتيها طيابه ياسين. هذه العجينه كتجي متبله بالزعتر والابزار باش كتجي بنينه، ياك. وزويته نسيتيها ياسين. يلا دابا غادي نديرو معلقه صغيره ديال الخل، نديرو معلقه صغيره ديال الخل، صافي بارك. صافي، زيد شويه، ما درتيهاش عمرها. برافو. دابا ياسين شنو غنديرو؟ غادي نخلطوها بالماء دافي. يلا ياسين، اليوم غادي نصاوب لكم ياسين بيتزا. نسينا ياسين سنيده، معلقه صغيره ديال سنيده، ياك ياسين. يلا ياسين، يلا غادي نخلطو بالماء دافي. غادي نخلطها ياسين بالفوي. يلا ياسين دائره، قلنا دائره. هاد الكاس د الماء دافي. يلا ياسين خلطها ياسين، دير جنيبات. برافو هكاك. وخليكم معنا مشاهدينا الكرام، غادي نلويو هاد العجينه ونخليوها في السلوفان حتى ترتاح. بيد ما وجدنا الحشوه اللي غادي نديروها فوق البيتزا. يلا ياسين، هاد العجينه غادي نخليوها شي شويه، نجمعوها. برافو ياسين يجمع. الله ياسين، دابا غادي نخليوها تخمر، ياك ياسين. دابا ملي خلينا الخميره ديال العجينه تخمر، شنو غنديرو ياسين؟ دابا غنصاوبو لاصوص. يلا ياسين، شنو غتصاوب دابا؟ نقطعو مطيشه، درنا 4 ديال المطيشات. بعد ما تقطعات مطيشه، ياك قطعناها. يلا وقف ياسين. نديروها في مولينيكس. مزيان. يلا دابا غنديرو هاد الطحن، درنا معاه نص كاس د الماء.
دابا مطيشه هي طحنات. يلا وقف ياسي. دابا غادي نكبوها. دابا غادي نصفيوها. دابا غادي نصفيوها. من بعد لاصوص هي صفيناها وطحناها ياك ياسين. يلا وادوي شنو غنحتاجو ياسين في التوابل؟ زعتر حلقة لا فلفله حمراء. فلفله حمراء. يلا وديرها هز المعلقه وديرها ياسين. نديرو شويه ديال الزعتر غير نص معلقه من الحاجه. ما كايناش مطيشه بحكه ياسين. دابا كنقضيو باش ما كان ورق. شنو هذيك ياسين عاود. يلا هز المعلقه. شنو هذيك؟ ورقه سيدنا موسى. جوج وريقات غير رميهم هكاك خليهم هكاك باش ما كان هكاك. يلا شنو اخر؟ شنو غادي نحتاجو ياسين؟ ملحة نص معلقه ديال الملحه صغيره ونص معلقه ديال الخرقوم. ماشي غير راس المعلقه ديال الخرقوم وسكينجبير ياك والابزار. هادي غنصوبو هاد التوابل بالنسبه ياك ياسين. هادي لاصوص باش نصوبوها بالدجاج. غنصوبو بيتزا بالدجاج وبالطون ياك. يلا بدل ما خمرات لنا العجينه غادي نقرصوها في الفينو. والسر ديال هاد العجينه ديال البيتزا باش كتجي رطبه ما نديروهاش في الفران. نديرو وحده في الفران وحده بالطاجين. كنطيبوهم في الطاجين نص طيبه ياك. يلا خليكم معنا لما يطيب لنا لاصوص ونوجدو. دابا شنو غنوجدو الفلفله والبصله والدجاج. يلا خليكم معنا على ما نردوه مطيشه لاصوص تشحر. ونقطعو الفلفله والبصله ياك ياسين والدجاج. كاس ديال الزيت وردوها تشحر ياك ياسين. يلا درنا نص كاس ديال الزيت نخلطوها وردوها فوق النار ياك ياسين حتى تشحر مزيان. يلا خلطها ياسين. قلت سير دير نقردو دابا البصيله. يلا عندك صباك ياسين. نشوف عويناتك. نشوف عويناتك بداو يدمعوا بالبصله. زيت. دابا غادي نديرو شويته على البصله باش تشحر. وشنو اخر؟ كاب. شنو هذاك ياسين؟ ابزار. يبزار راس معلقه ديال الابزار ومليحه. الابزار والملحه والابزار على حسب ياك ياسين. على حسب الخليط. نص معلقه مع عمرين الشاي. يلا دابا غادي نقطعو الفلفله ياسين ياك. دابا غادي نقطعو الفلفله. يلا باش نزيدوها على يلا ياسين. دابا غادي نقطعو الفلفله طويله حتى هي. يلا برافو هكاك ياسين. عندك صبرك. ما تخافيش. ما نخافش. نخاف لك على يدك ياسين ياك. ياسين هاي كيقطع الفلفله طويله ولا مربعه. برافو. وغادي نزيدوها على البصله ونديروها تشحر. البصله كتشحر نزلات شويه ياك ياسين. دابا شنو غادي نزيدو ياسين؟ شنو هي؟ شنو نزيدو؟ فلفله برافو. يلا ياسين. هي وجدت لنا لاصوص ديال المطيشه. هي جات زوينه مشحره لا مطيشه بالفك ياك. وهادي هي الفلفله ياسين. غادي نقصو ياك غنقصو النص في هادي ياسين. هادي كنطيو عليها البوطه صافي راه تشحرات. هاديك المعلقه. دابا هادي نشوف هاي افريت هادي ياك ياسين. دابا غنقصو النص فيها باش نديرو الدجاج والنص نديرو فيه الثوم ياك. يلا قبطه ياسين. غادي نقصو النص فيها
النص باش النص نخلطوه مع الطون والنص نخليوه مع الدجاج ياك. نديروها ديال الطون نشوفو زين بارك ونشوف غدا ياك دابا هادي غادي نديروها هكا ياسين. دابا غادي نديرو الدجاج يلا برافو ياسين. هادي البيتزا ديال ياسين. واحد القطيره ديال الصوجه نسينا ما حطيناش ياك ياسين. واحد القطيره ديال الصوجه غدير شي شويه غير هذيك ياسين باش ماشي يدير لي بزاف. غندير لك انا القياس هادي اوبس شي معلقه صغيره. يلا حرك مزيان نخليوها تشرب ياك ياسين. نسينا ما درنا شويه سكينجبير ياسين. درنا البزار ودرنا شي شويه ديال الخرقوط بحال هكا ياسين. يلا نخليوها تشحر شويه ديال الزعتر. يلا هادشي نسيناه ياسين ما خدمناش معاه ياك. الا بغا يدير لها هادشي باش كتجي لاصوص البيتا ياك. نديرو شويه الصوجه نسينا ما خدمناهاش في الاول ياك. شويه سكينجبير والابزار. يلا غير حركها ياسين صافي. يلا خليها تشحر. دابا غنمشيو للعجين ونصاوبوها ياك ياسين. برافو ياسين. مشاهدينا الكرام هي العجينه احتمرات قسمناها على جوج. وحده غنطيبوها في الطاجين وحده في الفران ياك مشاهدينا الكرام. يلا ياسين دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ندردرو الطحين على برافو. دابا غادي نهزو العجينه ياك ياسين. يلا غادي نقرصوها غادي نطلقوها ياك ياسين. ياسين دابا كتصاوب البيتزا. دابا هذه البيتزا ديال ياسين نشوفو كي غتصدق. يلا برافو ولدي. يلا غير دورها عينا ياسين هز يدك برافو. يلا عاود ديرها هكا. هادي كنديرو الفينو ياك ياسين. كنديرو الفينو هنا. يلا عين باش ما تلصقلكش. كنديرو الفينو ونقرصوها. يلا قادها خصها تجي دائره ياسين. خصنا تجينا دائره قادها مزيان. يلا عاود غادي ندورو برافو ياسين هكاك. خصنا تجي دائره ما نديروهاش مربعه. دابا نشوفو السمك ديال ياسين بارك. دابا رققناها صافي. دابا غنديروها في الطاجين ياك. وغنتقبوها غادي نتكوها بالفورشيط. يلا درناها في الطاجين وقرصناها على عافيه مهيله. غطيبي نص طيبه ونقلبوها ياك ياسين. دابا غنصاوبو البيتزا الثانيه. هادي طابت لنا في الطاجين. دابا هادي ديال الفران ياك. حتى هي غنخشيوها في الفران نص طيبه. يلا شنو غدير هذا الطريقه ديال هذه الثانيه كي غنديروا هذه ما غنقرصوهاش ياسين. هي قرصناها فعلا ولكن شوف الطريقه اللي غادي نديرو ياسين. نديرو الغطار هكا باش نعطيوها واحد المنظر زوين ياك. وغادي نديرو هاد الطريقه هكا ياسين. انت باش تجي واحد الطفيره انت تعرف خصنا يجيو قد انت ياسين. يلا غتمشي عليها هاك يلا هادي غنديرو واحد الشكل. يلا سير باش غادي ندفروها هاك شتي.
يلا سير، برافو، يلا سير، يكونوا قد ياسين. هانت اصبر، هانت ياسين، شتي صوب شي يجيو متقادين ياسين، شتي هاك. هاي اشريطه ياك، هادو اشرطه خوالين، هي دائره، وهذا اشرطه مستطيلين ياك. انتو كتقراو المستطيل والمربع، الدائره مثلث ومثلث. شتي دابا شنو غادي ندير؟ غادي نديرو وحده فوق وحده. يلا غادي تصاوبها ياسين هكا، هاد الوقت انا حيد الغدار. برافو ياسين، معليش، يلا حطو الغطيات. يلا شوفوا دابا الطريقه كي غنديرو لها ياسين. هانت شوف ياسين، غادي نديرو لها الطريقه هاك. هانت غنديرو هكا، هاك ونديرو هادي هاك، صافي. هانت هادي هكا، هادي هاك، مثلث وريضه، شتي غنديرو لها هكا. ياك ياسين، دابا هو ياسين اللي غيصايبها لنا. هاك هادي هكا، هادي هكا، ياك ياسين غنديروها وريضه. دابا هو ياسين غيصاوبها. يلا من بعد دابا ياسين ضفرها، الضفيره ديالو غيقبلو عليه، والاخرى هي طيبناها نص طيبه. هادي غادي نديرو فيها لاصوص ديالها، وهادي غنردوها حتى هي طيب نص طيبه، وعاد نعمروها بالحشوه ديال الطون. يلا ياسين، يلا دابا غادي ندهنوها ياسين هكا. دابا غادي ندهنوها هكا، تصاوب دهنها، دهناها هكا من الوجه. انت ياسين نديرو زبيده، درنا زبيده هنايا وفلفله حمراء باش تعطي داك اللون والبريون ياك. يلا هكا ياسين دهنها نتايا. يلا دهن، يلا ياسين ندهنوها كامله، وانا نكمل لك باش ما كتنفخش. هادي غادي نديروها نصطيبها في الفران ياك ياسين. خليتي شي بليصات ما فيهمش الفرشيط. يلا ياسين ما خصهاش تنفخ. دابا انت كمل وانا نشعل لك الفران. يلا ندهنها كامله ياسين. دابا ها هي وجدت لنا البيتزا نصطيبها. يلا دابا غنديرو لها، شنو نديرو ياسين دابا؟ شنو نديرو ياسين؟ ياسين شنو غنديرو دابا؟ الطون لاصوص ديال المطيشه. يلا ندهنها كامله، ندهنها هكا كلها من الجنيبات. يلا الجنيبات كلها، الجنيبات كاملين ياسين باش تجي لذيذه لاصوص هكا. كنساعد ياسين. يلا دهنها كامله بارك باش متجيش كلها مطيشه. دابا غندهنوها كامله ياسين دائره. يلا قادها كامله من الجنيبات وما كنوسخوش الجنيبات. برافو، برافو للبطل ياسين. شوف ياسين كيصاوب ديال البيتزا. ياسين كيحماق على البيتزا. هذه الطريقه ديال الطاجين كتجي زوينه، ماشي غير ما كانت في الفران. يلا ما تبقيش الجناب ديال بابي كويس باش تكون خدمتك نقيقيه. برافو. هانتوما مشاهدينا الكرام، برافو ياسين، ما عندي ما يتسالك. يلا دابا شنو غادي نديرو فلفله اييه والبصله والدجاج. لا ماشي بيدك ياسين ولا معلقه. شتي خصك تصاوبها باش تجي زوينه. هذه ما زدتيهاش شي شويه هنايا لاصوص، زيدها شي شويه. انت ياسين واحد الكميتات مازال انا لين بركه. انت ياسين السي ياسين خصنا نقدوها باش المشاهدين الكرام تعجبهم ويجربوا الطريقه ديالك. عجباتهم الكيكه ديال الريجيم ديال الزراع كومبلي ياك. كيطلبوا منك المزيد تزيدهم. يلا دابا شنو غنديروا ياسين؟
هانت دابا غنديرو نص في هذا. يلا يا سيدي، فليفله ودجاج. يلا هبط النص هذاك، حرق خلطها ياسين كامله وزعها على البيتزا. صافي دابا غادي نسرحوها ياسين، غنخلطوها. كنديرو ياسين كنديرو هكا. هانت شتي طحت معليش. هانت شوف نوزعوها على البيتزا كامله باش تجي. هانت شتي. يلا صوب الفرشاط. هانت ياسين دابا انت اللي غتصايب. هانت نديرو الجنيبات كاملين. معليش يلا معليش ديك معليش غلطتي. يلا سرحه كامله ما تكرتش ما طيش لا باش تجي زوينه. هانت ياسين هذه البيتزا ديال ياسين كتجي بحال عامره وزوينه ياك. فلفله وبصيله ودجاج ياك كتجي كتقوت. يلا عاد نديرو لاصوص اللي غنديرو في عوض الفرماج ياك ياسين. هذه شويه طحت لك من هنا معليش. شنو كنديرو ياسين فوق منها؟ لاصوص بيرشاميل بالحليب. ماشي الفرماج، هذه هي اللي كيديروا المطاعم، كيديروا لك فوق منها لاصوص بيرشاميل وتيصحابنا حنا الفرماج ياك. يلا نوضو دابا نصوبو لاصوص البيرشاميل. خليكم معنا مشاهدينا الكرام نكملوا البيتزا ديال ياسين. صافي صافي ياسين. دابا شنو غنديرو؟ نديرو شويه د الفلفله والبصيله. يلا وزعها عليها كامل. هانت شي شويه راه نوريك. يلا سرحها شي شويه حتى هي غتجي زوينه عامره ياك ياك ياسين. يلا سرح هادي سرحها كامله باش تجي زوينه بحال هادي. يلا ياسين وزعها على كامل. مكنديروش هادي هاد الزويقات كيبقاو خاويين، كنديرو غير في الوسط. يلا سرحها عليها كامله، خلطها كامله سرحها. لا ما تخلطش غير خصنا نوزعوها كامله ياسين. يلا ياسين ودابا غنديرو عاود الطون. هادي بالطون وهاديك بالدجاج ياك. يلا ياسين شتي البصله الحمرا كمي كتحمر كنصهدوها شتي على الوين كتعطي. يلا سرحها كامله ياسين الطون وغنديرو زويتنات الطون ياك ياسين. وزعنا هادي كامله. دابا غتزوقها بزويتنات. عاد نصاوبو البرشاميل ديال المايزينا. هذيك هي سير الوصفه ديال ياسين، البيتزا ديال ياسين ماشي بالفرماج وكتجي بحال الفرماج. يلا ياسين نكونسونطري مع البيتزا ديالو. يلا برافو. وحيده هنا وحيده هنا ياك. لا وهذيك الجهه صافي عمرها تدير هنايا. هنا وحيده هنا وحيده هنا. دابا غادي نصاوبو لاكريم ديال المايزينا. يلا لاكريم بيرشاميل غادي نديرو قطيره. هنا درنا 2 معالق ديال المايزينا ياك، معلقه كبيره د الزبده، شويه د الملحه وشويه د الابزار والحليب. دابا غادي نديرو قطيره د الحليب ياك ياسين باش نخلطو هاد نطلقوها بعدا شويه. يلا حرك هذا ياسين. نديرو بعدا نديرو قطيره د الحليب باش نخلطو. ياسين قبض يدك في الكاسرونه وداك وليدات تخدم وليدات دابا غادي نديرو الزبده في الكاسرونه. يلا دير الزبده.
سخنات بزاف وهي سميتك ثقيله. هكا باش ما تغلبكش. دابا غادي نديرو مايزينا خليكوش الدخان. انا قبض الفوا ياسين ما تخافش من العافيه. شوف فيا ياسين ما تخافش من العافيه. يلا دابا غادي نصوبو. هانتوما درنا معلقه كبيره ديال الزيده هي دابت. دابا غادي نزيدو غادي نزيدو مايزينا اللي درنا شويه ديال الحليب. يلا خلط غادي نكبو السيترو ديال الحليب. خلط مزيان ياسين باش ما تصبحش وتعخر. هانتا ياسين زيد الكاسرونه. غادي نكبو دابا شويه ديال الملحه والابزار. دابا غادي نخلطو حتى كتعقد ياك ونكبوها على الشلينه هذيك من مايزينا. دابا غادي نجهدو العافيه ياسين شويه خصني باش ما تغلبكش. يلاه حرك باش ما تعقدش. ملي تبدا تعقد غادي نكبوها على البيتزا ديالنا. يلا حرك ياسين. عييتي؟ واش عييتي؟ ما درتي والو قلب في الكسرون. انا نعاونك. هيا كتعقد ياسين. مشاهدينا الكرام تبدا تعقد ونكبوها فوق البيتزا ديالنا. كتجي بحال هذا بحال الفرماج. مشاهدينا الكرام رانا تعقد. هاهو ياسين دابا هي عقدات. شتي كريب بشاميل بمايزينا. هادي مايزينا كديرو مليحه وبزيره ومعلقه ديال الزبده كبيره 2 معالق ديال مايزينا كرطون د الحليب نص سيترو ياك. يلا دابا غادي نكبوها على البيتزا. اجا ياسين صاوبها. يلا ياسين دابا هاك البيتزا ديالنا وجدات. دابا غادي نكبو عليها بشاميل ديالنا بمايزينا. هذا فعاود طيب. برافو ياسين. كف كوب. يلا نزيد هنايا شي شويه. برافو ياسين. صافي ما تغطيهاش كامله. دابا ملي غادي طيب ملي غادي طيب والله ياسين كمل اللي باقي. عمرتيها لنا بزاف ياسين ما خصهاش تسيل من هنايا ماشي مشكل. دابا هي البيتزا ملي غادي طيب ونشوفوها مشاهدينا الكرام. ياك ياسين وبالصحه والراحه. نخليكم مع ياسين. لايف يا كموتة. دابا حتى طيب. دابا غنديروها في الفران. دابا غنشعلو عليها هي من الفوق حيت لان البيتزا طايب فيها كلشي. غنشعلو عليها شي 2 دقائق على ما يتحمر لنا هذا واخا على ما يتحمر لنا البرشاميل. مشاهدينا الكرام وجدت لنا البيتزا ديال ياسين. البيتزا بالبرشاميل ديال مايزينا ماشي بالفرماج. اقتصاديه ياك ياسين متناول الجميع. وهذه اللي درنا. شوفي المنظر ديالها كتجي زوينه. انا تحمرات زوينه كتجي عطيه منظر. هذه ديال الطون ياك ياسين. دوا ياسين. هذه ديالاش؟ هذه ديالاش؟ الطون. فين هي ديال الطون؟ فين هي؟ هذه ديال الطون وهذه ديال الدجاج. صدير ديال الدجاج.
ياك صوبنا هادي بالبرشاميل وصوبنا هادي. هانتوما مشاهدينا الكرام هادي ديال الطون. هانتوما مشاهدينا الكرام كتجي غزاله وكتجي ما نقولكمش المذاق. ياك ياسين هادي البيتزا ديال ياسين. دابا نقطعوها ونشوفوا مشاهدينا الكرام كي غتجي. يلا قطع ياسين. يلا غنبداو بهادي ديال الطون. يلا ياسين راني طراسيتها لك ياسين وتا هي دابا غادي انا نموت كنخاف عليك تمشي تذبح راسك. قطعتيها من قبل صافي برافو. دابا ياسين غادي نهزوها بهادي ياسين والبيتزا ديالو غزاله غزاله غزاله. ياك ياسين شوفي يا ياسين غادي نصورك هكا واحد التصويره زوينه مع ياسين. غادي تهزنا نديرهم فوق الطيار وبطل ياسين. هانتوما مشاهدينا الكرام هادي كتجي غزاله ديال الطون وبهذا الشكل وبهذا المنظر كتجي زوينه بالزيتون والطون والفلفله والبصله. ياك ياسين عطينا طريف من هادي. انا قبضت الاخرى ياسين عندك طاح لك غير بشويه. يلا ياسين اوبس يلا صوبي ساهل بيديك الاخرى. يلا برافو ياسين. يلا قدها هاديك البلايصه. ياسين البيتزا ديالو غزاله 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 ما نقولكمش. يلا جربوها. هي الغوله هي الغول. عجباتك ياسين؟ قولهم جربوها. ما تلحقش. مشاهدينا الكرام يقول لك وقوت البنات حتى سبعانك. قول لهم بالصحه والراحه ما تنساوش تابوناو مع ياسين. والبيتزا ديالو هي ديال الطون والبيتزا الاخرى انتم مشاهدينا الكرام هذه جات غزاله ما نقولكمش المذاق غزاله وفتيتيه. انتم مشاهدينا الكرام مازال ما حيدناها خليناها حتى كتبرد لانها هشيشه حتى تبرد وعاد ياك ياسين. مشاهدينا الكرام شنو تقول لهم؟ اقول لهم بالصحه والراحه. نشوفوا وري مشاهدينا الكرام. شتي كتجي بنينه غزاله وفتيتيه هي هادي. هانتوما مشاهدينا الكرام هادي البيتزا كتجي هاد المنظر ديالها زوين بهاد الضفيره كتجي زوينه والواحد يبدل. فهمتي كتجي غزاله ما نقولكمش. جربوها مشاهدينا الكرام وردوا عليا في الكومونتير. شكرا ياسين. يلا غتكملها ياك غتكمل البيتزا ديالك وردوا علينا مشاهدينا الكرام. جربوا هاد الوصفه ديال هاد البيتزا اقتصاديه وسهله. كتجيب هاد البرشاميل غزاله البرشاميل ديال الميزينه ماشي بالطحين درناها بالميزينه. ياسين عطاني ضغط جات لذيذه ما نقولكمش جات غزاله. هادي معتمده عليها كيبغيها ياسين بزاف كنصايبها له في الكوتي. وانتم مشاهدينا الكرام بالصحه والراحه. مازال ما صوبناها في القطيرات ياسين. كليتيها سخونه باقا سخونه. خليها حتى كتبرد مشاهدينا الكرام حتى تبرد كتبقى هكا فوق اللاطه حتى كتبرد حيت فتيتيه بزاف باش ما تعرقش في هذا في التبسيط. وقدموها مشاهدينا الكرام. هانتوما بالصحه والراحه. وما تنساوش تابوناو مع ياسين وتقولوا لهم ابوناو لايك وبالصحه والراحه. نقولهم وصفه اخرى ان شاء الله. شنو تقول لهم؟ شكرا بزاف. شكرا اللي كيكتبوا في الكومونتير واللي كيشجعوكم. انت قول لهم القناه ديالي غادا كتكبر بوجود ديالكم وباللايك ديالكم. ما تنساوش التشجيعات ديالكم انت باش ياسين يزيد يولي بطل ان شاء الله. يلا بسلامه وبالصحه والراحه. بيتزا ديال ياسين.